تسأل شيء سائق. لا طبعا طبعا. تركت اهلي وكلياتهم انضرب امبارح. 14 شباط هيك بصير. امبارح كله ضرب علينا، ما عرفنا كيف نطلع الصبح، حسينا قلبنا عم بيرج، ما عرفنا، تركين اهلي ما عرفتهم، بدي ودعهم ما عرفت كيف وين راحوا. والله بنشكر الشباب السوريين ومعاملتهم لنا كانت كتير جيدة وكتير منيحة، والله يقدرنا لنكفيهم، وإن شاء الله تروق الأحوال وتكون علينا وعلى السوريين وعلى الأمة العربية، والله ينصر السيد حسن.